نعستو على رجليه. ميريتو فين؟ جبته من الصوفي. ومن الصوفي جبته هنا الانعاش. شربته الماء، دخلته لي ديال الطواليط، دخلت كل شيء. حيت قال لي ماما حيدي لي الخواتم، حيدي لي ديك السلسلة اللي كاينه هنا. عطاني التليفون ديالو، عطاني وليدي كل شيء. صافي دخلوه الانعاش. جيت نهار الحد من 9 ديال الصباح حتى 9 ديال العشيه، كيدخلوني وكيخرجوني، كيدخلوني وكيخرجوني. جيت ثاني نهار ثلاث، جيت ثاني نهار اثنين، دخلوا وخرجوني، كل واحد يلوح فيا من جهه. البارح ملي دخلت قال لي راه الطبيب فينا هو. دخلت عنده قلت له طبيب محسن انوار، قال لي ما كندخلش الانعاش، هرب عليا. عيطت على حل الفرمليه، حتى هي هربت عليا. داك اللي في الباب سد عليا الباب، ما خلاونيش ندخل. حتى كنحط رجلي كوكا في الانعاش كيجريو عليا، ما بغاوش يقولوا لي باغيك الطبيب، باغيك الطبيب يهضر معاك. ما بغاش داك الطبيب، ما خرجش عندي. جا عندي الاخر قال لي ما خرجش عندك الطبيب، قلت له ما شفتوش. عاوقفوني بحال البوطه ديال الضو وخلاوني بحال شويه هما يجريو عليا. قال لي خرج. حتى جات عندي حل المراة دايرة نضيضرات، قالت لي اجي ندخلك. قلت لها شنو محسن انوار؟ قلت لها، قال لي ما تقوليش لي مع عائلته ما كيجيوش عنده. قلت لها ما كيجيو لا عائلته لا والو، انا اللي مو اللي كنجي، انا اللي مو كنجي. كتقول لي ما يمكنش، ما يمكنش دخل عنده شي حد. قلت لها وكون دخل عنده شي حد يقول لي راه تدخل عندك شي حد، دخل شي واحد شكون اللي دخل؟ وكيرجعوني وكيلوحوا فيا من القنت للقنت، ولا حيت ما قارياش، ولا حيت ما قارياش، وبغض يلوحوا فيا. ودخلت لعند الباب، ودخلت عند الباب وما يرجعوني، ما بغاش تدخلني. هو راه ميت، هو ميت مسكين. نهار الحد ما قالوا لكم والو؟ ما قالوا لي حتى شي حاجه. علاش ما قالوا لكم شي والو؟ جيت نهار الحد ما قالوش ليا حتى البارح في الباب ديال الانعاش فقط لا غنحط رجلي وما يرجعوني. قالت لي سد عليها الباب. الوقيته كاملة ما خلاوش تشوفي؟ شفتوش. لا حول ولا قوة الا بالله. ما شفتش وليدي. ما شفتش تقولين وليدي. قدام الله وقدام المغاربة كاملين. بغيت طالب حق ولدي، طالب حق ولدي. ولدي ما دخلته دابا لقيته طايح. شحال عندهم من عام وليدك؟ شحال عندهم من عام؟ 20 وقيليه 20. طالع في 24. 20. صبر. صغير. ما مشيت شوية شفتو. الكبده ما يمشي كيف عندك. كبيده كبيده كبيدتي هذيك، عندي وحيد. شي صحيح. عندي واحد شي صحيح. وشنو كان عنده باش عنده السكر، لقيته بدا يزيد الدم. عنده شي وليدات ما يمشي ولا والو؟ عندي بنيه وجبليه والوليد هو الكبير. ما تجيش تقولي لهم هاد الناس هادو قدام الله الوزير اللي كان كيشوفك، سيدنا اللي كان كيشوف. وبغيت نطلب حق ولدي، طلب التشريح، يدير لولدي التشريح باش انا ديما كنج طبيعية؟ اه ماشي موته طبيعيه. ولدي طايح من هنا زرق ومن هنا كله زرق، ولدي طايح. كتظن ان كاين اهمال طبي داخل ما كاينش، ما كاينش، ما كاينش طبا، ما كاينينش، ما كاينينش والو والو. ولدي ما خلاونيش ندخل من نهار السبت. او جبتو على رجليه، جبتو على رجليه وليدي، جبتو على رجليه، جبتو على رجليه وكيدوي معايا كيقول لي ميمتي ما تخلينيش في السبيطار، تخلينيش يا ميمتي، راه كيمحنوني يا ميمتي.